أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محمد أحمد حامد محمد قاسم عاقب فاتح خاتم حاشر ماح داع سراج رشيد منير بشير نذير هاد مهد رسول نبي طه ياسين مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم حافظ شاهد شهيد عادل حكيم نور حجة برهان أبطحي مؤمن مطيع مذكر واعظ أمين مدني عربي هاشمي تهامي حجازي نزاري قرشي مدري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فصيد سديد سيد منتقى إمام بار شاف متوسط سابق مقتصد مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة محلل محرم آمر صادق مصدق ناطق صاحب مكي ناه شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حبيب أولى. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محمد أحمد حامد محمد قاسم عاقب فاتح خاتم حاشر ماح داع سراج رشيد منير بشير نذير هاد مهد رسول نبي طه ياسين مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم
حافظ شاهد شهيد عادل حكيم حكيم نور حجة برهان أبطحي مؤمن مطيع مذكر واعظ أمين مدني عربي هاشمي تهامي حجازي نزاري قرشي مدري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فصيد سديد سيد منتقى إمام بار شاف متوسط سابق مقتصد مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة محلل محرم آمر صادق مصدق ناطق صاحب مكي ناه شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حبيب أولى وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين محمد أحمد حامد محمد قاسم عاقب فاتح خاتم حاشر ماح داع سراج رشيد منير بشير نذير هاد مهد رسول نبي طه ياسين مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم حافظ شاهد شهيد عادل حكيم نور حجة برهان أبطحي مؤمن مطيع مذكر واعظ أمين مدني عربي هاشمي تهامي حجازي نزاري قرشي مدري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فصيد سديد سيد منتقى إمام بار شاف متوسط سابق مقتصد مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة محلل محرم آمر صادق مصدق ناطق صاحب مكي ناه شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حبيب أولى وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين محمد أحمد حامد محمد قاسم
عاقب فاتح خاتم حاشر ماح داع سراج رشيد منير بشير نذير هاد مهد رسول نبي طه ياسين مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم حافظ شاهد شهيد عادل حكيم نور حجة برهان أبطحي مؤمن مطيع مذكر واعظ أمين مدني عربي هاشمي تهامي حجازي نزاري قرشي مدري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فصيد سديد سيد منتقى إمام بار شاف متوسط سابق مقتصد مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة محلل محرم آمر صادق مصدق ناطق صاحب مكي ناه شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حبيب أولى وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محمد أحمد حامد محمد قاسم عاقب فاتح خاتم حاشر ماح داع سراج رشيد منير بشير نذير هاد مهد رسول نبي طه ياسين مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم حافظ شاهد شهيد عادل حكيم نور حجة برهان أبطحي مؤمن مطيع مذكر واعظ أمين مدني عربي هاشمي تهامي حجازي نزاري قرشي مدري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فصيد سديد سيد منتقى إمام بار شاف متوسط
متوسط سابق مقتصد مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة محلل محرم آمر صادق مصدق ناطق صاحب مكي ناه شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حبيب أولى وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محمد أحمد حامد محمد قاسم عاقب فاتح خاتم حاشر ماح داع سراج رشيد منير بشير نذير هاد مهد رسول نبي طه ياسين مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار ناصر منصور قائم حافظ شاهد شهيد عادل حكيم نور حجة برهان أبطحي مؤمن مطيع مذكر واعظ أمين مدني عربي هاشمي تهامي حجازي نزاري قرشي مدري أمي عزيز حريص رؤوف رحيم يتيم غني جواد فتاح عالم طيب طاهر مطهر خطيب فصيد سديد سيد منتقى إمام بار شاف متوسط سابق مقتصد مهدي حق مبين أول آخر ظاهر باطن رحمة محلل محرم آمر صادق مصدق ناطق صاحب مكي ناه شكور قريب منيب مبلغ طاسين حميم حبيب أولى وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.